السلام عليكم. اليوم عندنا آية وياسين يسلمون عليكم، راسمين العلم العراقي. هذا رسم آية، تقول أنا رسمي أحلى من رسم ياسين. نشوف رسم ياسين، هذا رسم ياسين. ياسين العلم العراقي، الله أكبر. وآية أيضا، آية صف رابع تسلم عليكم. ياسين صف ثاني سلم عليكم. يا الرسمة أحلى، نريد تجاوبونا انتو، تقولون لنا يا الرسمة حلو. هاي تريد تقول لكم المشاهدين مالاتي اللي عجبكم رسمي بس حطوا لايك واشتراك. ياسين شو تقول لهم؟ متابعين حطوا لايك واشتراك وتفعيل جرس الاشعارات. شكرا جزيلا.